Nous, on te dit juste qu'on est les défenseurs du prophète sallallahu alayhi wa sallam et que j'ai été envoyé, moi, Sherif Kouachi, par Al-Qaïda du Yémen. Et que je suis parti là-bas et que c'est Cheikh Anwar Al-Awlaqi qui m'a financé. Rahimahullah. أنور العولقي، تردد هذا الاسم مجددا، وهذه المرة على لسان أحد منفذي الهجوم على تشارلي يبدو، والاسم سمعناه من قبل. العولقي هو متشدد ولد في الولايات المتحدة الأمريكية، كان المنظر الديني لمجموعة متشددة في اليمن، ويعد المفتي الرئيسي والعقل المدبر للعديد من المخططات الإرهابية الكبرى التي هزت العالم في السنوات الخمس الماضية. وقال المشتبه بتنفيذ تفجيرة بوسطن جوهر تسارنايف للمحققين إنه وشقيقه كان قد تأثر بخطب العولقي على الإنترنت. وعام 2009 قتل الرائد نضال حسن 13 شخصا في قاعدة هودفورد بعد تبادل 18 رسالة عبر البريد الإلكتروني مع العولقي. في العام نفسه كان العولقي هو من أمر ما يسمى بمفجر الثياب الداخلية عمر عبد المطلب بإسقاط رحلة نورث ويست 253 فوق مدينة ديترويت. وبعد تفجيرات لندن عام 2005 اكتشف المحققون أن الانتحاريين الأربعة كانوا من المثابرين على خطب العولقي. وإذا كان الشقيقان كعواشي يقولان الحقيقة حول رحلة اليمن، فإن هذا الأمر سيكون قد حدث قبل 3 سنوات. قتل العولقي في غارة طائرة بدون طيار أمريكية في سبتمبر أيلول 2011، ولكنه بعد أن خلف وراءه بصمته التي على ما يبدو ما زالت صامدة ولم تمحى حتى اليوم. وعلى عكس الكثير من قادة تنظيم القاعدة وأبرزهم أسامة بن لادن، كان العولقي من الشخصيات التي تعد رائدة وجذابة من حيث استخدام الأسانيد التي يرون أنها دينية، بما قد يصل حتى إثارة غيرة بن لادن نفسه. وكان والد العولقي وزيرا في إحدى الحكومات اليمنية، وذهب إلى الولايات المتحدة الأمريكية للدراسة في ولاية نيو مكسيكو. وعندما بلغ العولقي 6 سنوات عادت عائلته إلى اليمن. لاحقا عاد الشاب أنور إلى أمريكا لدراسة الهندسة في ولاية كولورادو، ومن ثم أحرز شهادة الماجستير في سان دييغو، وألقى خطبا في مسجد بفرجينيا، ثم طوع اللغة العامية الإنجليزية ليأسر إعجاب أتباعه الغربيين. من هؤلاء كان مورتن ستورم الجهادي المنشق الذي يعمل الآن مع وكالة الاستخبارات المركزية، وكان قد التقى بأنور العولقي، ويقول أنه كان من الشخصيات الأكثر تصميما، ويضيف أن هدف حياته أو شغفه هو الانتقام من الغرب ونشر الجهاد في العالم. وعندما اتخذ رئيس الولايات المتحدة باراك أوباما قرار قتل العولقي، كان يعد من أهم القادة في تنظيم القاعدة في شبه الجزيرة العربية. وأما مكتب التحقيقات الفيدرالية فهو قلق الآن بشأن الهجمات المعزولة التي قد ينفذها غربيون ما زالوا تحت تأثير العولقي حتى وهو في قبره.